لا حرام عليك، لك حرام والله. لك عج هيك وصرخ ما بعرف شو هيك. ايوه لكن شو التكبيس يا اخوان؟ هلا بدي اكل ناقص بوظكم انا. اي خي، اي والله بوظكم، لك على راسي. شكرا عبير. تستاهلي كل خير، لك انتو كل الخير والله، يسعد لي قلبكم يا رب. قولي قولي الوردة أصلها حلبي. ايه ايه كمان ايه. شكرا يا عمري لديما، شكرا. اي والنعم فيك يا عمري. اي لك والله ما بعرف يا عمري انا. اي شكرا. لا فيك هون هاك نشد كبيس، بلكي بظهر بال explore، بلكي يفوت على تصنيف يعني. اي والله والله بصير يا اخوان، اي والله بصير. يلا نشد كبيس كمان بلكي، يعني ما بتعرف هو. ايه بدي كلهم مثل ما حكينا انه بدنا تكبيسهم، بصير والله. إيه يلا يلا. شو بعمل هلا بالمطبخ؟ لك انا قبل لا اجي لهون هيك ضبضبت كل شيء. شكرا علي. اي والله ضبضبت كل شيء، انا بعرف منيح. تعا اخذ لك block. اي يلا يلا. شو كمان؟ لا ما رجعت عبد الله. اي لا ما رجعت. ضبضبت كل شي وعملت هاك بطاطا للصغيرة، جليت نيمتها، غسلت لها الرضاعات، خلص هاك برتاح شوي وبشوف شو بعمل. منيحة يا عمري منيحة. يا ربي يرزقك يا رب، وانتي كمان يا رب. بلا سراج لك يا رب، هاك يرزقنا كلنا يا رب. شو كان بتعطينا عمر؟ شو كان بتعطينا عمر؟ شكرا أبو مرة، سعد قلبك. أي بلشنا نخبص ها. أي شو كان؟ لا ماني مطلقانك أنا قربلة. منيح. شو كمان؟ أي أي يلا يلا يلا. شو كمان شو كمان؟ إي 25 ل 27. لا لك أمير، أنت فلسطيني يا أمير؟ أي مرحبا. أي شو كمان؟ اي تكي تكي تكي، بس اتركون اتركون يحكي. اي لا صبغته.